أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وما دام ذلك كذلك فالواجب على المؤمن أن يتمسك بكتاب الله ويتبع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يترك الكتاب والسنة لقول أحد. الإمام الشافعي رحمه الله يقول: أجمع الناس على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس كائنا من كان. فإذا ثبتت السنة فإنه ليس للإنسان أن يتركها لقول أحد من الناس، فمن باب أولى أن ما في الكتاب لا يجوز للإنسان أن يتركه لقول أحد من الناس. بعض الناس مساكين من المسلمين ضلوا واتخذوا طريقة، واتخاذ الطرق بدع من البدع التي هي ضلالة، ولهم شيخ والحق ما قاله الشيخ، ولو خالف الكتاب والسنة يقولون شيوخنا علماء الباطن وأنتم علماء الظاهر، والحقيقة أنهم صادقون في قولهم شيوخنا علماء الباطل، لكن اللام انقلبت عليهم نونا، وإلا فشيوخهم الذين يأمرونهم بخلاف الكتاب والسنة أهل باطل وضلال لا خير في كلامهم. فبعض الناس يقول: والله يا شيخ كلامك صحيح، لكن ما أستطيع، شيخنا شيخ الطريقة هذا رجل واصل، ما أستطيع أن أترك كلامه. سبحان الله، أصدق الحديث كتاب الله، إذن ما خالفه كذب، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فما خالفه ضلال. بعض الناس في المذاهب الفقهية إذا قلت له: يا أخي ثبت في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا أو فعل كذا، قال: كلامك صحيح، لكن المذهب ما أستطيع أن أترك المذهب. سبحان الله، خير الهدي أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ففائدة هاتين الجملتين أنه يجب على كل مسلم أن يتمسك بكتاب الله، وأن يترك كل كلام يخالف القرآن، وأن يلزم طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يترك كل ما يخالف طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن نعتقد أن أئمتنا في الفقه يريدون الحق، ولو تبين لهم شيء في كتاب الله يخالف قولهم لرجعوا عن قولهم، ولو تبين لهم حديث يخالف قولهم لرجعوا عن قولهم. فلا يجوز للإنسان أن يترك كلام ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم لقول شيخ أو إمام.